قصتنا النهاردة بتقول في الأيام الأولى من شهر رمضان كان في واحدة ست ربنا فاتحها عليها شوية، فراحت عند الجزار وطلبت منه كمية لحمة. قالت له بقى عاوزة لحمة مفرومة وكبدة وسجق و إلى آخره. وقت ما كان الجزار بيجهز الطلب ده للست الغنية دخلت المحل ست تانية فقيرة وقالت له أنا عايزة ماسورة اللي هي عظم اللحم عشان تعمل عليها شوربة. فصعب حال الست الفقيرة دي على الست الغنية وقلبها رق ليها، فكتبت ورقة للجزار وقالت له فيها جهز نفس الطلبات اللي أنا طلبتها منك واديها للست الفقيرة دي من غير ما تعرف مين اللي هيدفع الحساب. وبالفعل الجزار بدأ يجهز الطلب اللي قالت له عليه الست الغنية. وقت ما الجزار كان بيجهز الطلب ده الست الفقيرة طلبت منه إنه يمشيها بسرعة وقالت له إن الماسورة دي مش بتاخد منك دقيقتين زي كل مرة. فالجزار ابتسم ليها وقال لها حالا هجهز لك طلبك، رمضان كريم. الست الفقيرة بكل يقين قالت له الله أكرم. فالجزار قال فعلا الله أكرم. بعد شوية الجزار عطى الست الفقيرة دي كيس كبير مليان أنواع كتيرة من اللحمة. فالست الفقيرة بصت له باستغراب وقالت له بس ده مش طلبي. فالجزار رد عليها وقال لها لا ده طلبك، مش انت قلت من كام دقيقة أن الله أكرم؟ الله فعلا أكرم. فالست الفقيرة رفضت إنها تاخد اللحم ده من الجزار وقالت له إن ده كتير جدا يا عمي، ده أنا جاي أخد منك ماسورة تديني كل ده؟ وهي ما تعرفش إن الست الغنية هي اللي هتدفع ثمن اللحمة. فالجزار قعد يقنعها عشان تاخد الكيس ده وقال لها إن ده من عند الله الكريم، وقعد مدة يحاول يقنع فيها لحد ما أخيرا اقتنعت وخدت الكيس ده وطلعت من المحل. فالست الغنية فرحت لما شافت الست الفقيرة خدت كيس اللحمة، وبعدها سألت الجزار على حساب طلبها وطلب الست الفقيرة. فاتفاجئت لما الجزار قال لها ما تدفعيش غير حساب طلبك انت بس، وانا هدفع ثمن اللي خدته الست الفقيرة، فانا مش اقل كرم منك. فالست الغنية فضلت مصرة انها تدفع ثمن الطلب اللي خدته الست الفقيرة. وبعد نقاش طويل بينهم اتفقوا انهم يقسموا حساب ده عليهم هما الاتنين، انت يا ست تدفع النص وانا هدفع النص التاني. فالست الغنية طلعت من المحل وركبت عربيتها. وقت ما كانت سايقة في الشارع شافت الست الفقيرة بتوزع اللحوم اللي معاها على الفقراء، تدي بياعة خضار كيس، عامل نظافة ظهره اتقطم من الشغل في الشمس تدي كيس. فالست الغنية بكت وهي في عربيتها لما اتأثرت بالمشهد الحقيقي اللي قدامها، وبرضه على موقف الجزار اللي أصره هو إنه يدفع حساب الست الفقيرة. الست الغنية دي نزلت من عربيتها وراحت للست الفقيرة وقالت لها أنت بتوزعي ليه اللحمة دي على الناس دي؟ مش الأولى إنك توزعيهم على أولادك؟ الست الفقيرة ردت عليها وقالت لها أنا فعلا وزعت على أولادي كيلو، مش هقدر آخد أكتر من كده لأن ما عنديش تلاجة فهيبوظوا عندي، فهو الكيلو اللي خدناه ده هيكفينا النهاردة، فقلت أوزعهم على الناس المحتاجة دي ورمضان كريم. فردت الست الغنية وهي متأثرة بالموقف وقالت لها الله أكرم، فهذا شهر رمضان شهر الجود والكرم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله